ده زي عيسى ما بيستسلمش بسهوله. مش فاهم زي واحده زي مها ديت بتحب واحد زي عيسى بكل ظروف. انا محتاجه لك قوي يا عيسى. ده نصيب اللي ربنا كتبه لي من يوم ما اتولد. انا ربنا عوضني بحب تاني مش ممكن افرط فيه قوي. بس انا بقى عايزاك اشيك راجل في الدنيا. افتكرتك نسيتني فعلا. عمري ما انساك. تفتكر يعني هي قدرت تنساك؟ مش مهم مين يفتكرني ولا ينساني، المهم حاجه واحده بس، انا عاوز منى. نايمة الحبس. يعني هو طلع في الاخر بريء وانا اللي مجرم. قلت لي قبل كده ان مفيش حب مع الفقر. حاسب على كلامك وانت بتتكلم معايا. انت بتهدديني؟ هندمك على الطريقه اللي بتكلمني بيها دي. انت لسه حاطه ياسر في دماغك؟ انا عملوا لسه. محدش غيري هيبلغ عنك. مصلحتك ما تخسرنيش. شفت الدنيا؟ اتجوزتني ليه؟ بحبك. اعتبر نفسي ما سمعتش حاجه. لو فكرتي بعقلك مش هتقولي كده. قدامك اسبوع واحد تفكر فيه. انا مش عارض نفسي للبيع. لسه بتحبيه بعد كل اللي عمله؟ مش قادره اكرهه. ابني مش مجرم. عايزه اوصل للحقيقه. انا ما حاولتش اقتل حد. ما حدش هيصدقني. خلينا يا ست نلاقي القتل الحقيقي. لسه ما اخترعوش كلبشات تيجي على ناس. ده من غير تهديد. وانا ما بهددش. عرفتي ان احنا بنعمل حاجه غلط وخايفين منها. بس انا مش خايف من ده. انت مش خايف غير من ده. عشان انت صعبان عليا قوي. الفرقه دي مش هتكون لحد غيري طول ما انا على وش الدنيا.